هاك شوف شوف. حسابك مع زين، حسابك. الشيخ. المقابلة كانت في المستوى و les joueurs كانوا زعما في ال niveau، لعبنا لعب partie شابه، الحمد لله كانت la victoire و la prochaine ان شاء الله، الحمد لله يا رب. السلام عليكم. راكم شفتوا الجحيم اللي عشناه اليوم. جيب عبد الله البالون هذا. مهزله في تاريخ كره القدم. arbitre شاف كلشي، الناس كاع شافت، عاون الكاميرا راه مصور كلشي. مهزله تحكيميه، ما فهمتش علاه يحضروا هذو زعما العروبية والغواوي ولا كاع ولاد الولاية. على الخشونه على بالهم، كاع اللي يتفرجوا راه على بالهم شكاية. اقسم لكم بالله الا بزاف، malgré رانا في الاقسام السفلى، بصح الرياضة ماشي كاش في الاقسام السفلى ولا nationale ولا كيف كيف، هذه رياضة. علاه توشكوا، علاه تحقروا، حقره ماشي مليحة. شباب يقول لك حسبنا الله ونعم الوكيل، هذه هي الحاجة اللي نقولها. هذا اللقاء اليوم اللي دار فيه الرياضي حاليا بين فريق الميتين العباس وفريق برج جعفر، واللقاء الدور الثاني تاع البطولة الولائيه، البطولة الولائيه قسم باقي الشرفي، واللي النتيجة كانت في لصالح فريق المولوديه سيدي العباس، واللي هذا يبين باللي كاين عمل جبار كان يقوم به المدرب، ونشكر اللاعبين على المجهودات اللي قدموها طيلة اللقاء، وان شاء الله المزيد ان شاء الله من التوفيق ان شاء الله في قادم اللقاءات ان شاء الله. ونشكر نشكر قناة الحياة على التغطية الاعلامية وشكرا. فوز بثلاث نقاط. اليوم كان عندنا مباراة رئيس قادس مع برج. ربحنا بهدف بدون رد. هذا الراجع يعني اللاعبين يعني قدموا مجهود يعني كبير، برهنوا باللي يعني يستاهلوا يكونوا لاعبين في فريق مولودية العباس. نشكر القائمين على هذا يعني هذه المباراة، ونشكر كما كل يعني من ساهم في نجاح هذه المقابلة. شكرا.